السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري أمراض معدية وجهاز هضمي وكبد. أتشرف بوجودي معكم. موضوعنا النهاردة عن علاج الحمرة. وعايزين نفرق ما بين الحمرة والالتهاب الخلوي. وكلتا الحالتين ده بيحصل نوع من أنواع اختراق الجلد بميكروبات، زي ميكروب الاستاف أو ميكروب الستريبس. الفرق اللي ما بين الحمرة والالتهاب الخلوي هو عبارة عن ان الحمرة بتيجي في الطبقات العليا من الجلد، وده بيؤدي الى الحمرة. اما لما الالتهاب يصيب الطبقات العميقة من الجلد ده بنسميه التهاب خلوي. طبعا في حالات كتيرة بيحصل نوع من انواع صعوبة التفرقة ما بين الحمرة والالتهاب الخلوي. عشان نفرق ما بين الاتنين، عادة الحمرة بتدي بقع حمرة، والحمار بتاعها بيبقى حمار قوي أو قاني، وبتبقى البقع دي منفصلة وبتبقى متحددة تحديد جيد، والتورم فيها بيبقى خفيف نوعا ما. أما بالنسبة للالتهاب الخلوي، زي ما قلنا هو بيصيب الطبقات العميقة من الجلد، يعني بيصيب النسيج الضامي. وفي نفس الوقت بيبقى التورم اكتر شوية، والبقع الحمراء بتبقى بقعة واحدة فقط كبيرة، وعادة بيبقى اللون فاتح شوية، احمر فاتح. طيب بالنسبة لما يخترق الجلد الميكروبات، زي ما قلنا بيعمل حمرة او التهاب خلوي. لكن في نفس الوقت الشخص بيعاني من ارتفاع في درجة الحرارة، بيعاني من تورم في المنطقة المصابة، بيعاني من ارتفاع ممكن توصل درجة الحرارة ل 40 درجة مئوية، وفي نفس الوقت جسمه بيبقى مكسر ومصدع، وبيبقى عنده زي هزلان ووعكة صحية، ما بيبقاش قادر حتى ان هو ينزل من البيت. وفي نفس الوقت المنطقة المصابة بتبقى حمراء ومتورمة ومؤلمة. طبعا ده بيلفت النظر إلى أن المصاب بيبقى عنده احمرار أو حمرة، أو بيبقى عنده التهاب خلوي. عادة ما بنعملش فحوصات لهذا الشخص، لأن بيبان بطريقة كلينيكية أن هو عنده بالفعل حمرة. لكن في بعض الأحيان بنلجأ لعمل فحوصات، أولا عشان نعرف إيه سبب الحمرة، ليه الشخص ده جات له حمرة. ثانيا عشان نعرف هل الحمرة دي أو الميكروبات دي وصلت للدم ولا لأ. فبنعمل اختبار لكرات الدم البيضاء، يعني بنعمل صورة دم كاملة. في بعض الأحيان بنعمل اختبار السكر عشان نعرف إذا كان الشخص ده السكر بتاعه متظبط ولا لأ، أو لو هو ما يعرفش إن هو عنده سكر ممكن نكتشف إن هو مريض بالسكر. بنعمل وظائف كلى، ممكن المريض ما يكونش واخد باله إن هو عنده اضطراب في وظائف الكلى أو اضطراب في وظائف الكبد، فبنعمل برضك اختبارات وظائف الكبد. الاختبارات دي الغرض منها ان احنا نعرف سبب الحمرة ايه، وفي نفس الوقت عشان نمنع تكرار الحمرة، لان في حالات كتيرة قوي بنلاقي ان المريض بيعاني من الحمرة تقريبا كل سنة. في نفس الوقت من السنة نلاقي ان الحمرة رجعت تاني وفي نفس المكان. طيب ايضا في بعض الاحيان بنلجأ لعمل دوبلكس على الاوعية الدموية، وخصوصا مثلا اذا كان العضو المصاب الرجلين مثلا، فبنضطر ان احنا نعمل دوبلكس نشوف اذا كان في جلطات في الاوردة ولا لا. طيب بالنسبة لو لقينا ان في تورم جامد والم شديد ممكن يصل الى العظام، ساعات بنعمل اشعة على العظام، لان في بعض الاحيان ممكن الحمرة او الالتهاب الخلوي يبقى شديد لدرجة ان هو يصل الى عظام الساق، فبنضطر ان احنا نعمل اشعة عشان نشوف هل حصل التهاب في العظام ولا لا. طيب لازم نعرف ايه هي الاسباب. زي ما قلنا الاسباب ان الشخص ده حصل نوع من انواع دخول ميكروبات، زي ما قلنا الاستاف او الستريبس،
عن طريق خدوش بالجلد او لدغات حشرات، او المريض ده عنده نوع من انواع الالتهابات زي الاكزيما مثلا في الجلد، فدخل الميكروبات من خلالها، او ممكن فطريات. في بعض الناس بيبقى عندها فطريات ما بين الصوابع، فممكن ده يدي فرصة ان الميكروبات تدخل عن طريق الخدوش اللي بتعملها الفطريات. طيب، مش شرط ان يكون العيان عنده حمرة في الساق، ممكن يكون عنده ايضا التهاب تحت الدقن، وده احنا بنسميه لودفيج انجينا. وده خطورته ان هو ممكن يسد او يضيق الممرات الهوائية، وممكن يصيب الشخص بالاختناق. لكن نحط في ذهننا ان حوالي 80% من الحالات بتيجي في الساق. ايضا ممكن الحالات الحمرة تيجي في اي سن، لكن اكتر بتيجي فوق سن ال60، او بتيجي للاطفال الرضع. ايضا الحمرة ممكن تيجي لاي شخص حتى لو كان طبيعي ما عندوش اي مشاكل، لكن اكتر بتيجي للناس اللي المناعة بتاعتها بتكون ضعيفة، زي الناس اللي عندها سكر والسكر بتاعها مش مظبوط، او الناس اللي عندها اضطراب في وظائف الكبد، او اضطراب في وظائف الكلى، او بتاخد ادوية مثبطة للمناعة، زي الناس اللي هي عندها نقل اعضاء، او الناس اللي عندها كانسر، او في بعض الحالات الشباب اللي هم بيتعاطوا هيروين، اللي هم المدمنين، ايضا بتجيلهم حمرة والتهاب خلوي. بس ده بيبقى الالتهاب بيبقى شديد جدا، والميكروبات في بعض الاحيان لا تستجيب للمضادات الحيوية بسهولة. طب بالنسبة للتشخيص، زي ما قلت لكم، هو بيتم التشخيص في معظم الحالات بطريقة إكلينيكية. يعني الدكتور بيسمع الشكوى بتاعة المريض، وبيعرف إذا كان المريض ده عنده سكر ولا لأ، إذا كان بياخد أدوية مثبطة للمناعة ولا لأ، وبيفحص العضو المصاب، وبالتالي بيشخص. وزي ما قلنا نادرا ما بيلجأ إلى عمل فحوصات أو أشعة دوبلكس أو أشعة عادية، او في بعض الاحيان بنلجأ لعمل رنين مغناطيسي واشعة مقطعية في بعض الاحيان. طب بالنسبة للعلاج، العلاج بنعتمد على الحالة بتاعة المريض. الحالات البسيطة في بعض الاحيان بندي مضادات حيوية عن طريق الفم، وعادة بنديها مدة لا تقل عن 10 ايام. اما بالنسبة للحالات الشديدة فبندي مضادات حيوية عن طريق الوريد او العضل، وممكن نستمر في العلاج من مدة 10 ايام لاسبوعين. وفي بعض الاحيان بنضطر ان احنا نحجز المريض في المستشفى في الحالات اللي هي الشديدة. طبعا بنرفع مثلا رجلين المريض اعلى من مستوى الجسم وهو نايم، على اساس ان احنا نقلل التورم. وفي بعض الاحيان طبعا بنشوف اذا كان السكر مش متظبط، بنحاول نظبط السكر. وفي معظم الاحوال بندي انسولين عشان نقدر نضمن ان السكر يكون متظبط. بندي ساعات ادويه زي الالفنترن نقلل التورم بتاع العضو المصاب. في بعض الاحيان بنحط خلات رصاص عشان نقلل التورم بتاع العضو المصاب. ايضا بنعالج اذا كان في فطريات بنعالجها. بننصح المريض طبعا، اللي هو الناس اللي هي بتبقى مدمنه هيروين، ان هو يتوقف عن تعاطي الهيروين وكده، لان طبعا الحاله بتاعته هتسوء اكتر. وطبعا في بعض الاحيان بتخش له ميكروبات زي ما قلنا لا تستجيب للمضادات الحيويه، لان المناعه بتاعته بتبقى ضعيفه. طبعا اهم شيء الوقايه، وفي نفس الوقت سرعه العلاج. ده طبعا بيدي نتائج ممتازه بالنسبه لعلاج الحمرة او الالتهاب الخلوي. اشكركم جزيل الشكر، ارجو ان انتم تكونوا استفدتم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.